اش كنت تخيل؟ كي راكم لاباس غاية؟ والله غير ربي يسلم خويا. اسيدي مرحبا بنا عندكم. تفضل. المسيله ياك. لاباس. عاصمة الحضنه، يقولها عاصمة الحضنه. عاصمة الحضنه. كما قلت انت تحوس على الدباره، قلت لي الدباره الصباح. الدباره انا كي جيت قلت لها الدباره direct. الدباره معرة كاينه هنا ولا ما كاينش؟ كاينه. ايوا كاينه عند العقون، كاينه دباره، كاينه دباره حارة وزينه وكاع مريقله. عاصمة الحضنه مش بالدباره. وشنو؟ دباره بسكريه. شخشوخه. انا دخلنا في لا عظمه الحضنه معروفة بالزفيطي والشخشوخه. اما الدباره بسكريه. دوك انا واش انت راك هنا عند راك في الحضنه. واش نضرب؟ ها؟ نضرب الشخشوخه والزفيطي. الزفيطي واعر. الزفيطي واللبن. لا زفيطي. شخشوخه والزفيطي واللبن. نكالميوها باللبن. صح نكالموها باللبن. الحرور نكالميوه باللبن. الحرور. مرحبا بك عندنا. الله يبارك. وحنايا الناس كيما ما نقابلوش بالزفيطي. نقابلوه بالهم وخروف. ايوا هذه الهضرة، هذه الهضرة.